جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسال. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله الملك القدوس السلام المؤمن هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور
له الأسماء الحسنى. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالة.